ستساعدك الأسرار على الحفاظ على صحتك النفسية. الأطباء النفسيون هم أطباء مجانين. ربما ترغب في طبيب نفسي. الجمل التي يسمعها الكثير حتى أصبح المرض العقلي وصمة عار لصاحبها وعائلته. كما لو أن الروح لا تمرض لأن الجسم يمرض. ولكن في الآونة الأخيرة ولحسن الحظ، إذا نظرنا اليوم على التلفزيون أو على مواقع التواصل الاجتماعي، وفي بعض الأكاديميات والمعاهد والجامعات، وجدنا اهتماماً جيداً بموضوع الحالة العقلية والنفسية، وهو اهتمام يركز على الحالة النفسية يساوي الصحة من الجسم، ويشجع على زيارة طبيب نفسي مثل جميع الأطباء لمرض عضوي فقط في حالة الحاجة لذلك. أيضاً، فشل بعض المشاهير في التردد في الحديث عنه. على الرغم من كل هذا، فإن الكثيرين لا يسعون إلى طلب العناية بحالتهم النفسية بعد حاجتهم إليها، ربما بفضل المعتقدات التي لا تزال متأصلة بعمق حول الإحساس بالنقص تجاه الأمراض النفسية، أو أنهم سينظرون في العلاجات النفسية وأماكن الراحة للطبقة المخملية. لا يبدو أن الجميع قادر على زيارة منتجعات السبا أو ممارسة العلاج باليوغا، أو ربما يدفع الكشف للطبيب النفسي. قمنا اليوم بتجميع بعض الممارسات التي قد تسهل الحفاظ على حالتك النفسية، الطريقة الأكثر قبولاً والأقل خوفاً لتشكيل مفهوم الحالة النفسية الذي نقوم به وليس مجرد شيء نتحدث عنه. اتخذ قراراً شجاعاً وغير مرهق يومياً لتتطلب رعاية حالتك النفسية بمجرد أن تشعر أنك ترغب في ذلك. هل أدركت أن تخصيص يوم كامل لرعاية حالتك النفسية وتخفيفه من التوتر سيجعلك تشعر بالانتعاش وتجدد شبابك؟ ويمكن أن يؤدي حتماً إلى زيادة إنتاجيتك. ولكن هل يعتقد المرء أنها مجرد أنانية، أو أن إفراغ هذه الأيام سوف يراكم مسؤولياتك حسناً؟ لماذا لا تركز عليه باعتباره يوماً وقائياً ضد الأمراض بمجرد أن تعطي نفسك يوماً للاسترخاء والتعافي؟ فإنك تمنح جسدك فرصة لتجديد واكتساب أعبائه، إن لم يكن راحة. حاول القيام بشيء جديد قبل النوم بدلاً من مشاهدة المسلسل على نتفليكس. عندما لا نرغب في البقاء مستيقظين، فقد يشاهد بعض الأشخاص العديد من حلقات المسلسل حتى يتعبوا وينتقلوا إلى النوم. وقد يتصفح عدد قليل من الأشخاص جميع وسائل التواصل الاجتماعي للنوم. إذا كنت واحداً منهم، هل تفكر في تجربة شيء جديد قبل أن تنام؟ ستقرأ كتاباً خفيفاً، أو رواية صغيرة، أو قصة، أو ربما قصاً للأطفال، أو ترسم، أو تلون، أو تتصل بوالدتك أو صديقك وتتشاور معه. ربما لن ترغب في مشاهدة المسلسل حتى تنام وتنام، ولكن حان الوقت لمحاولة القيام بشيء آخر، وستنتهي بالنوم قبل 1:00 مساءً. لا يمارس المرء هواياته في العطلات فحسب، بل يجعلها منطقة في روتينه اليومي. في بعض الأحيان نميل إلى أن نكون أكثر استرخاءً واسترخاءً في العطلات، لأننا لا نعتبر المسؤوليات التي لدينا،
لذلك نستبدل زيارة صالة الألعاب الرياضية مع زيارة الأنشطة الأخرى مثل الجري والسباحة والزيارات العائلية أو مع الأصدقاء. أيضاً، يميل العديد من الأشخاص إلى إظهار هواتف العمل الخاصة بهم، أو ربما تأجيلها أو عدم الرد عليها، وتأجيل الرد على رسائل البريد الإلكتروني. كل ذلك بقصد الحصول على المتعة في وقت محدد للغاية. فلماذا لا يفعل هؤلاء أشياء بهيجة في روتينهم اليومي، زيارة صديق قديم أو مقرب، أو الذهاب إلى مطعم قريب، أو الذهاب في نزهة غير متوقعة؟ أهم شيء هو منع وتنفس ببطء. لا تفكر في أي شيء، فقط استهدف صوت تنفسك، ثم مدها ل5 دقائق. غير نظامك الغذائي بشكل طفيف. في بعض الأحيان نميل إلى تناول الطعام بعد أن نشعر بالضغط، وللأسف فإن أهم شيء نستهلكه هو السكر، سواء كان الحلويات أو المياه الغازية أو غيرها. يميل البعض أيضاً إلى شرب القهوة والمشروبات الأخرى التي تحتوي على الكافيين التي تزيد من الإجهاد. لذا من الأفضل تبادل كل ذلك مع الأطعمة التي تحتوي على فيتامين قابل للذوبان في الماء، مثل العديد من الخضروات، وخاصة الحمضيات. الأطعمة التي تحتوي على البوتاسيوم مثل الموز والسلمون لتقليل الضغط الخلفي. تناول الأطعمة الغنية بالمغنيسيوم الموجودة في الخضار الورقية واليقطين والأفوكادو. احصل على مساعدة شخص ما بعد أن لا يبدو أنك على ما يرام، سواء كان الأمر يستحق ذلك أم لا. حسناً، أنت لا يجب أن ترفض الفكر على الفور. لم أخبرك بالسفر إلى الطبيب النفسي بعد أن تشعر بشعور سلبي، ولكن إذا كنت تستفسر عن بعض التغييرات المزاجية منذ فترة طويلة وبدأت تؤثر على حياتك اليومية، نحن نشجعك على البحث عن المساعدة ونشر مشاعرك، إما لمساعدك أو معالج نفسي أو طبيب في المستوى الدراسي، أو ربما مسؤول قسم الموارد البشرية في عملك. استفسر عن علماء النفس، سواء كنت تعتقد أنك لن تحتاجهم بمجرد أن تقرأ هذا النص، فهذا يعني أنك على دراية كافية بما يكفي للتفكير في أن زيارة الطبيب النفسي تشبه عدة زيارات للطبيب العادي. لذا لا داعي لجمع أسماء وعناوين الأطباء النفسيين في منطقتك والحصول على تقييمات وآراء لكل طبيب. نقطة. لا يجب عليك زيارتها، ولكن ضع في اعتبارك الاحتفاظ بهذه القائمة كمجموعة إسعافات أولية يمكنك ببساطة استخدامها. احصل على قسط كاف من النوم، وتوقف عن التظاهر بأنك مشغول عندما يتعلق الأمر بالدراسة أو العمل أو الواجبات الأخرى. نكتشف الوقت لمحاولة القيام بذلك، حتى على حساب وقت الراحة لدينا، ولكن حان الوقت لتحتاج إلى مزيد من العناية بنومك. بعد أن لا تنام بشكل كاف، قد لا يكون لديك تأثير فوضوي على عملك وحياتك فحسب، بل سيؤثر أيضاً سلباً على صحتك النفسية والبدنية، كما أنه سيزيد من التوتر والعصبية.
وللحصول على نوم هش، عليك منع تناول الكافيين قبل النوم بعدة ساعات، وإلقاء نظرة على البقاء في غرفة النوم مظلمة وهادئة ودافئة، وتقليل تعرضك للأضواء الاصطناعية، خاصة الضوء الأزرق منها، فهي تساهم في تقليل مادة الميلاتونين المسؤولة عن النوم. ولا تنسى تفعيل خاصية تقليل الضوء الأزرق في جهازك قبل عدة ساعات من النوم. اكتب بعض العبارات الإيجابية لنفسك. نحن أناس تتأثر من العواطف، والكلمات تؤثر علينا بشكل كبير. إذا كنا ودودين مع أصدقائنا وبائع البقالة، وبالتالي بقية الناس، فلماذا لا نكون طيبين مع أنفسنا؟ اكتب رسائل لنفسك، إما بعبارات تحفزك أو بكلمات الأغاني التي تعجبك، لذا ضعها في برطمان صغير للغاية أو علقها على الخزانة أو في مكتبك لقراءتها وقتما تريد دعما إيجابيا.